أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الساعة أيان مرساها قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: سيكون في آخر أمتي رجال يركبون على سروج كأشباه الرحال ينزلون على أبواب المسجد نساؤهم كاسيات عاريات على رؤوسهم كأسنمة البخت العجاف العنوهن فإنهن ملعونات. إخواني في الله، هلموا بنا في جولة عارية لننظر في بعض النصوص الباردة في عصرنا هذا من الفتن والمدنية الحديثة التي نكثت فيها فطر الناس وألفوا فيها المنكر اليعوذ بالله. أليس هذا الحديث يشير إلى سيارات التي يركبها الناس اليوم ويقفون بها على أبواب المساجد والتي شبهها النبي صلى الله عليه وسلم بالسروج أشباه الرحال، وهي التي توضع على ظهر الدابة مراعاة لعقول الناس وقتئذ. ففي زماننا هذا انطبق وصف الحديث تماما في السيارات. وفي نساء هذا الزمان الكاسيات العاريات، فهن يلبسن الضيق والقصير والذي يظهر العورة ولا يغطي الجسد والشفاف، فهن بذلك كاسيات عاريات. أيها الإخوة الكرام، قال الصادق المصدوق صلى الله عليه وسلم في حديث آخر: إذا فعلت أمتي 15 خصلة حل بها البلاء. فقيل: ما هن يا رسول الله؟ قال: إذا كان المغنم دولا والأمانة مغنما والزكاة مغربا وأطاع الرجل زوجته وعق أمه وبر صديقه وجفى آبا وارتفعت الأصوات في المساجد وكان زعيم القوم يرذلهم وأكرم الرجل مخافة شره وشرب الخمور ولبس الحرير واتخذت القينات والمعازف ولعن آخر هذه الأمة أولها، فليرتقبوا عند ذلك ريحا حمراء أو خصفا ومسخا. فقول النبي صلى الله عليه وسلم: وأطاع الرجل زوجته وعق أمه وبر صديقه وجفى آبا صادق 100%. أليس كل إنسان يعيش معزولا عن النصرة فلا يحسن تربية الأبناء، بل تقوم التربية على المادة وتعظيمها، فينشأ الجفاء بين الأبناء والآباء بخلاف النصر في الماضي. فتجد العائلة مترابطة في الغالب، ويكون الجد والجدة وغيرهم موجودون في محيط الأسرة يوجهون أبنائهم في تربية أحفادهم ويعلمونهم، فيستفيد الأبناء من تجارب آبائهم وأمهاتهم، فلا يقع الجفاء بين الأبناء والآباء بخلاف الحال اليوم الذي ينشأ الأبناء فيه في جو من القلق والتخفيف المستمر من المستقبل، فتنقلب حياة الأبناء إلى جحيم، فينشأون في جو مشحون فلا تقر